بعض الجنود الذين خدموا في أفغانستان تقاعدوا، لكنهم فضلوا البقاء هناك ولم يعودوا لبلادهم. هذا أحدهم بول بن فارثينغ، جندي سابق في البحرية البريطانية، خدم في أفغانستان وأراد القيام بعمل مختلف، فأسس فارثينغ جمعية خيرية للحيوانات أطلق عليها اسم ناوزاد. كانت الجمعية في كابول لإنقاذ القطط والكلاب والحمير، يعتني بالحيوانات، يربيها إلى أن يجد لها مأوى، وغالبا يجد من يتبناها من الأمريكان. تذكرون أن مطار كابول امتلأ بالمدنيين الأفغان الراغبين بالنجاة بأنفسهم من حكم طالبان. فارثينغ يستطيع أن يغادر ببساطة لأنه مواطن إنجليزي، لكنه ركب رأسه عنادا وقال إنه لن يغادر إذا لم تغادر حيواناته معه. لا أستطيع، قال، لا أستطيع ترك العاملين في الجمعية ورائي، أخاف عليهم من طالبان وأيضا على الحيوانات. طالبان لا تحب الكلاب. We have a mix of men and women. There's no animosity, there's no inequality. They all get on. It's fabulous to see. And then all of that has literally stopped overnight. They won't be able to come into work potentially because we work with dogs. Taliban aren't great fans of dogs. There may be reprisals because obviously we're a foreign organisation. We've helped soldier rescues in the past, so soldier rescuing dogs. And as I said about the women, what's going to happen to them? They're going to be forced, because all our young women are single, so they can be forced to marry some Taliban fighter and they just live in the home, having these children. I dread to think. And I'm not prepared to take that risk, which is why I started a campaign to get my staff out of Afghanistan. Maybe in a year's time, 2 years' time, whatever, will come back. أعلن على صفحة الجمعية على الإنترنت على الموقع عن حملة لدعم وتبرعات. بالفعل استطاع أن يجمع تبرعات تكفي لتمويل رحلة بطائرة خاصة لإجلاء موظفيه وحوالي 200 هر وكلب فيما أطلق عليه Operation Ark. إلا أن وزير الدفاع البريطاني بن والاس عارض فكرة إجلاء الحيوانات وقال لا يمكن استيعاب الحيوانات في رحلات الإجلاء لأسباب تتعلق بالسلامة. بالإضافة إلى ذلك فإن الحيوانات يمكن أن تغادر أفغانستان بعد الانتهاء من عمليات الإجلاء وعندما يفتح مطار كابول للرحلات التجارية. يبدو أنه حصل بالنهاية على الموافقة للخروج من كابول مع الحيوانات، وقال إن رئيس الوزراء ساعد في ذلك. Operation Ark is a go. The Prime Minister of the United Kingdom, Boris Johnson, thank you so much, sir. He has put his full backing behind this operation. So, Boris, thank you so much. Boris has also agreed for our 68 staff members to have their visas for the United Kingdom. Yes, come on. So thank you so much, Boris. التغريدات من العالم العربي هكذا بدت. نبدأ بتغريدة من أحمد إبراهيم توفيق، يقول الغرب المتحضر يسيب بني آدمين وينقذوا القطط والكلاب، كل ده عشان يظهروا للعالم إن طالبان وحوش من كوكب آخر مش هترحم القطط والكلاب وهتقتلهم، ولا كأنهم يأجوج ومأجوج، ونعم الإنسانية والتحضر. تغريدة من سامبا تقول ده الشعب البريطاني لموا من بعض مش الحكومة، ودول مطلعين بني أدمين دكاترة بيطريين أفغان وإنجليز وكلهم مستنيهم شغل في إنجلترا ومحتاجينهم، والكلاب بينزلوا تحت في بطن الطيارة. معرفش إيه الصورة دي، ده نموذج للي عايز يساعد بيساعد. فهد أبو الجزر يقول يعني الكلب قاعد على كرسي مكيف، يعني الكلب قاعد على كرسي مكيف داخل الطيارة، والبني أدمين الطيار طلع عادي وهو شايفهم راكبين على أجنحة الطيارة ونسبة سقوطهم 100%، ومع ذلك طنشهم. على كل حال القطط والكلاب وصلت بخير إلى بريطانيا. هم الآن
هم الآن وصلوا إلى المطار، يخضعون للفحوصات الطبية والتلقيح. ووعد بن أن لا يترك العاملين الذين ما زالوا في كابول وتركهم وراءه، بل إنه سيتابع إجراءات إجلائهم من أفغانستان. شكرا لمشاهدتك تريندينج. سنسعد باشتراكك بالقناة وإعجابك بالقصة ومشاركتها وتعليقك عليها.